بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد. عندنا اليوم اكس ار. المشكلة فيه اي سي الواي فاي، طبعا ما يتعرف على الواي فاي. واضح؟ عادة يكون المشكلة وين؟ في اي سي الواي فاي غير متوفر عنوان الواي فاي. سيتم إصلاحه والرجوع لكم إن شاء الله. طبعا الجهاز فيه شغل من قبل، سيتم إصلاحه بإذن الله. هذا تم تركيب الاي سي، تغيير الجمبر وتركيب جمبرين. طبعا والله نسيت أصور لكم الشغل، ولكن إن شاء الله يشتغل معنا. هذا هو إن شاء الله، بس نقول اشتغل ما شاء الله تبارك الله. هذا هو اشتغل. ألوان الفاي موجود، كل شيء موجود. حلوين. أدخل على بن سفاري أبل اي دي. ما شاء الله تبارك الله. شكرا للجميع. هذا هو كان جهازنا اكس ار.